10 بيش باوع ب10,000. باوع خلي يلبس الفقير. باوع احداء ميسي وكريستيانو ب10,000. القط بيدك ب10,000، كله ماركة كله رياضي ب10,000. خلي يلبس الفقير. باوع هذا لو بالمحلات بالكراده بالمنصور هذا بورقه. باوع اوس بحياتك اذا لابس هاي القطعة. هاي القطعة تعرف ايش سعرها؟ ايه هاي 150 الك 200 ببلاش. اوس هذا يخليك تقمز تصعد عدي من 200 يصير 100 بيها spring. قوية هاي القطعة. قطعه عمي ماركة شنو صناعته؟ هاي بلنسياغا مال الوكالة. بلنسياغو الاصلي. بلنسيارا العفو. بلنسيارا تضيع باللبخ. وبدي مغسول. باوع ما طلع جاب عليه راح يشتري ب10,000 ب10,000. حي الله المواطن يريد يشتري. أبو علي. ان شاء الله راح تشتهر ملك شغله. باوع كله اصلي. اقرا يا دولة صنعته. نيو بالانس. نيو بالانس. شلون السيارة سوى بالانس؟ إيه، صيني. صيني، الصيني هو زين ما يعطل. باوع ب10,000. وين راح ابو الحية؟ اصلا بيش الزوج؟ ب10 يابا. خلي يلبس الفقير واحلى رماد. خلي يجوني. الله يرزقكم عيوني. ب10,000 10,000.